السعال الجاف عند الاطفال وعلاجه. السعال الجاف عند الاطفال وعلاجه. هل يعاني طفلك من السعال الجاف؟ تعرفي على المزيد حول أسباب السعال الجاف والعلاجات الطبيعية لمكافحة الأعراض. يساعد السعال الجسم على التخلص من المهيجات. عادة ما ينجم السعال الجاف، المعروف أيضاً باسم السعال غير المنتج، عن تهيج على طول الجهاز التنفسي العلوي. يمكن أن يكون سببه العديد من الأشياء المختلفة، بدءاً من دغدغة الحلق إلى الحساسية أو الارتجاع الحمضي أو الربو أو عوامل أخرى. اقرأي أيضاً الفرق بين الحساسية والبرد عند الأطفال. استمري في القراءة لتتعلمي المزيد عن السعال الجاف، بدءاً من أفضل علاجات السعال الجاف للأطفال. هل يعاني طفلي من السعال الجاف؟ إذا كان طفلك يعاني من السعال الجاف، ابحثي عن الأعراض التالية. 1. السعال بدون مخاط أو بلغم. 2. اختراق الصوت الذي قد يبدو قوياً. 3. الإحساس بالدغدغة في الحلق. 4. سعال يستمر لأسابيع بعد زوال المرض. الفرق بين السعال الجاف والسعال الرطب. ينتج السعال الرطب مخاطاً أو بلغماً، وغالباً ما يشير إلى عدوى بكتيرية أو فيروسية. من ناحية أخرى، لا ينتج السعال الجاف مخاطاً، وعادة ما ينجم عن تهيج على طول الجهاز التنفسي العلوي. أسباب السعال الجاف عند الأطفال. في كل من الأطفال الصغار والأطفال الأكبر سناً، يمكن أن يكون للسعال الجاف أسباب عديدة. تحققي من هذه القائمة واطلبي من طبيبك تشخيصاً نهائياً. 1. الارتجاع الحمضي أو ارتجاع المريء. أثناء نوبة الارتجاع الحمضي، تنطلق محتويات المعدة إلى المريء، مما يؤدي إلى السعال الجاف الناتج عن التهيج. يمكن أن يسبب الارتجاع الحمضي المزمن، والذي يسمى مرض الجزر المعدي المريئي BIRD، سعالاً جافاً مستمراً عند الأطفال أو الرضع. تشمل الأعراض الأخرى لارتجاع المريء حرقة المعدة والتهاب الحلق وصعوبة البلع وترجيع الطعام إلى الحلق وآلام المعدة والاختناق ورائحة الفم الكريهة وألم الصدر. اقرأي أيضاً أسباب رائحة الفم الكريهة. 2. الحساسية. تحدث الحساسية عندما يعتبر الجهاز المناعي مادة غريبة مثل حبوب اللقاح أو شعر الحيوانات الأليفة تشكل تهديداً. يستجيب الجسم عن طريق إنتاج الأجسام المضادة والهستامين، مما قد يسبب مجموعة من الأعراض، بما في ذلك زيادة إنتاج المخاط. يمكن أن ينتقل هذا المخاط إلى أسفل الحلق على شكل قطرة أنفية مسببة للسعال. تشمل أعراض الحساسية الأخرى احمرار العينين والحكة والعطس واحتقان الأذن وضغط الجيوب الأنفية. اقرأي أيضاً هل الحساسية الموسمية تسبب التهاب الحلق؟ 3. الربو. الربو هو سبب شائع للسعال الجاف المزمن. يتسبب هذا المرض في تضخم الشعب الهوائية عند الطفل عند تعرضه لمسبب ما، الغبار وحبوب اللقاح والمرض وما إلى ذلك. ويمكن أن يؤدي الربو إلى التهاب الرئة وظهور أعراض مثل السعال الجاف وضيق التنفس والصفير واحتقان الصدر. 4. كوفيد-19. يعاني مرض كوفيد-19 من مجموعة من الأعراض، ولكن يبدو أن السعال الجاف شائع نسبياً. قد تشمل الأعراض الأخرى الحمى وضيق التنفس وآلام الجسم وفقدان حاسة الشم أو التذوق وسيلان الأنف والتهاب الحلق ومشاكل في الجهاز الهضمي. السعال الرطب ممكن أيضاً.
اتصلي بمقدم الرعاية الصحية الخاص بك إذا كنت تعتقدين أن طفلك مصاب بكوفيد-19. 5. الخناق. الخناق هو عدوى فيروسية تؤدي إلى التهاب الحبال الصوتية والحنجرة، ويستهدف الأطفال دون سن 5 غالباً في أواخر الشتاء. إحدى العلامات الواضحة هي السعال الجاف عند الأطفال، والذي يكون قاسياً ونباحياً ويزداد سوءاً في الليل. قد يعاني طفلك أيضاً من تنفس صاخب أو صوت أجش. 6. المهيجات البيئية. يكون بعض الأطفال حساسين للغاية للمهيجات الموجودة في البيئة، مثل الغبار وعوادم السيارات والدخان والملوثات والعفن. يمكن أن يؤدي التعرض إلى السعال الجاف، خاصة إذا كان الهواء يفتقر إلى الرطوبة. يمكن أن يتحول إلى سعال جاف مزمن مع التعرض لفترة طويلة للمادة المهيجة. اقرأي أيضاً متلازمة المباني المريضة. 7. عدوى الجهاز التنفسي العلوي، البرد أو الأنفلونزا. يمكن أن تظهر الأنفلونزا ونزلات البرد مع العديد من الأعراض، والتي قد تشمل السعال الرطب. ولكن بعد أن يغادر الفيروس جسمك، يمكن أن يستمر السعال الجاف المستمر الناجم عن المخاط المتبقي لعدة أيام أو أسابيع. تشمل الالتهابات الفيروسية الأخرى المرتبطة بالسعال الجاف الالتهاب الرئوي والتهاب القصيبات. السعال بعد الفيروس ظاهرة شائعة جداً. وجدت إحدى الدراسات أنه أحد أعراض الجهاز التنفسي الأكثر شيوعاً في جميع أنحاء العالم. 8. السعال الديكي. السعال الديكي هو عدوى خطيرة تصيب الجهاز التنفسي العلوي، ويبدأ غالباً بأعراض تشبه أعراض البرد، ثم يتحول إلى سعال مستمر مع أصوات ديكي وفقدان الشهية وحمى منخفضة الدرجة. السعال الديكي ليس شائعاً جداً الآن لأنه يوجد لقاح له، ومع ذلك فهو خطير بشكل خاص عند الأطفال الصغار الذين يمكن أن يصابوا بمضاعفات خطيرة مثل الالتهاب الرئوي. اقرأي أيضاً أنواع السعال عند الأطفال وعلاجه. الأسباب الأخرى للسعال الجاف عند الأطفال. فيما يلي بعض أسباب السعال الجاف الإضافية عند الأطفال الصغار والأطفال. 1. استنشاق الطعام أو لعبة صغيرة. غالباً ما يعاني الطفل من سعال جاف وأزيز عند وجود انسداد في مجرى الهواء. إذا كان لا يزال بإمكانه التنفس بشكل جيد، فحاولي تحرير الجسم عن طريق الربط على الظهر، ثم قومي بزيارة الطبيب إذا لم يتم إزاحته. 1. سعال عادي بدون سبب محدد. 2. الآثار الجانبية الناجمة عن الأدوية مثل مثبطات الإنزيم المحول للأنجيوتنسين. علاج السعال الجاف للأطفال. أولاً، تجنب إعطاء شراب السعال وأدوية السعال للأطفال الصغار. تقول الأكاديمية الأمريكية لطب الأطفال إنه لا يوجد دليل على أن دواء السعال فعال للأطفال الذين تقل أعمارهم عن 6 سنوات، ويمكن أن يكون له عواقب خطيرة على الأطفال الذين تقل أعمارهم عن 4 سنوات. بدلاً من ذلك، فكري في استخدام العلاجات المنزلية التالية للسعال الجاف. 1. لعلاج السعال الجاف أثناء الليل، ضعي جهاز ترطيب أو مبخر رذاذ بارد في غرفة طفلك. تساعد الرطوبة على فتح الشعب الهوائية لتخفيف السعال الجاف. 2. ارفعي سرير طفلك للحصول على نوم مرتفع، مما قد يساعد في علاج السعال الجاف الناتج عن ارتجاع المريء أو هبوط الأنف. 3. قدمي لطفلك السوائل الدافئة
مثل الشاي منزوع الكافيين أو مرق الدجاج. تعمل السوائل الدافئة على تفكيك المخاط وتخلق إحساساً مهدئاً. 4. فكري في إعطاء طفلك قطرات للسعال أو أقراص للحلق طالما أنه كبير بما يكفي لامتصاصها دون ابتلاعها. تحتوي هذه المنتجات على مكونات مهدئة للحلق مثل المنثول والعسل، والتي قد تكون بمثابة علاج للسعال الجاف. 5. لتخفيف تهيج الحلق، يمكن للأطفال الأكبر سناً أخذ حمام ساخن، ويمكن للأطفال الأصغر سناً الجلوس في حمام مشبع بالبخار مع والديهم لمدة 20 دقيقة تقريباً. متى ترى الطبيب للسعال الجاف عند الأطفال؟ في معظم الحالات يختفي السعال الجاف عند الأطفال الصغار من تلقاء نفسه، لكن يجب عليك زيارة طبيب الأطفال إذا استمر السعال لفترة أطول من 2 إلى 3 أسابيع، لأنه قد يشير إلى حالة مزمنة مثل الربو أو ارتجاع المريء. راجعي الطبيب أيضاً إذا كان طفلك أصغر من 4 أشهر أو كان لديه أي من الأعراض التالية. 1. سعال جاف يتحول إلى سعال رطب مصحوب بدم أو مخاط أخضر اللون. 2. سعال عند الصفير، والذي قد يشير إلى التهاب القصيبات. 3. صعوبة في التنفس أو ضيق في التنفس. 4. السعال الجاف المستمر مع الحمى. يعتمد علاج السعال الجاف على السبب الكامن وراءه. سيسأل الطبيب أولاً: ماذا يعني السعال الجاف؟ قبل وضع خطة العلاج. على سبيل المثال، قد يحتاج المصابون بالربو إلى جهاز استنشاق، بينما قد يحتاج المصابون بالارتجاع المعدي المريئي إلى إجراء تغييرات في النظام الغذائي ونمط الحياة. قد يصف طبيبك أيضاً مضادات حيوية أو مضادات الهستامين في حالات معينة. السعال الجاف عند الاطفال وعلاجه. مرجانة تتمنى لكم دوام الصحة والعافية. دمتم سالمين.